هذا الدرب غالي، هذا الدرب غالي. رجعوا في شوي بعدين رجعوا بالقبل كل شايف، هذا العشق جاي، هذا الدرب غالي. يوقف حد الموت والحرم مستورة، تمشي بأجل صورة، نسواننا مستورة، تمشي بأجل صورة، الحسين والزورة، بس نعيد الصوت، بس الزين على بالسعير يتعب كل من حاول يمحيها الدرب، قطعا يحلم باكر جنة ما يطول. الدرب قطعا يحلم باكر جنة ما يطول. ثلاثة يبقى حزن وهاير باكر، يبقى حزن حاير، وحسين ايده ياخذ والله باكر ثلاثة ويبقى بحزن حاير. اي والله وحسين بيه قاعد وحسين قاعد رحم الله والديه. لهذا السبب واسباب ما تحسب، شنو ساير يقل ثاني ما نتعب. آخر مرة جاوبني رحلة الله الله في هالساعة يتبقى درب الوطن. من تراني نشيد الزائر الهائم منذ عامين وقلبي باللقاء حنين، لم أزل أطلب التوفيق من فاضل عل أمشي إلى محبوبها قادم، فإليه الخطوات باقيات صالحات سأراه كل حين. رددينا الأربعين تكتب حال الحياة زالني بعد الممات. رددينا الأربعين رددينا الأربعين. هكذا الحب حب الطهر والفطرة يدفع النار أن يمشي إلى السترة. نحن من أهل أجل
هذه خيمة منها دنت خيمة أم ترى رحمة تجاورت رحمة يا لما نعمة ما بعد ما نعمة إن أكن فائزا في دفتر الخدمة طاب شرب وطعام بين جنات الخيام ليتها للوافدين رددنا الأوطاني على الحياة سألني معنى المنام رددنا نية العبد منها يحرز الأجر وأنا قلت لبيك يا زهرا جئت طفلا وشيخا يقهر العمر في عطر زكى من زينب الكبرى لأبي الفضل الطبيب جئت من صوم الحبيب يا فتى أم البنين رددينا قد نويت الخطى عن صاحب العصر ورضاه رجاء عدتي ذكري إنهم آل من يكون بالنذر فهم أول الزوار في قبري فهو المولى حسين قد أجاب الملكين لجميع الزائرين رددينا الأربعين على الحياة سألني معنى الممات رددينا الأربعين رددينا الأربعين معذورة بهالسنة يلي ليه احتمال ارجعي قبل الحسين والجزء الأربعين الحمد لله والشكر الله سهل لي الأمور لا توصيني أبدا وكل عندي روح الجسد تسعدين
حسين يا حسين يا حسين وصلت ودموعي تبكي وانت عاتب بالقلب حسينا مشينا
حسين نار الكرم لو وجد والكربلاء حسين لا بعوض لا توعد وصدق يا اخي والله ترجعها لا خاطب برا ولا مدين فلوس ويتفضل يقول عليه هو ما يريد برا في الجويات هذا الموت لا عيون العاب محمد هادي حميد يتكلم في العب الحسين المبدع المخلص الحسيني مصطفى العيسى هو يعزم هنا يفتح البلاد وفواق له الدار يقول تعال اخر فيها تقول انت بعد حكمي اتخذ هذا لا هذا الشيخ العزيز لا بالكون
يخدمون ينادون حيهم ينادون ينادون حيهم ينادون يسهرون لجلك يسهرون يخدمون يخدمون الله
نار الجد إلى الله إلى الله صيح إلى الله إلى الله مشاي طالع والقلب بس انت سالك يا حسين غيرك ما احب لو انت لون وبقلبي يطيب مشاي ال40 وبقلبي يطيب مشاي ال40 عين الله حارسته عين الله وبقلبي يطيب مشاي ال40 عين الله عاشقي عاشقي وقصة غرامك سكنتي بوجداني جن ربك شي احبك خادمك خدام عاشقي وقصة غرامك سكنتي بوجداني جن ربك شي احبك خادمك خلاني بالنسيب يوم 40 عالعهد تلقاني بالنسيب يوم 40 عالعهد تلقاني راية بيدي عليها اكتب ماني غيرك ثاني ماني غير يلا روحي بيك احتنيك ارتجيك يا حسين روحي بيك اعتنيك ارتجيك منو كل عام قبل كربلاء القى القلب واصل في غزرة ملحد والفهم زاد وبوفاق كل عام قبل كربلاء القى القلب واصل في غزرة ملحد والفهم زاد وبوفاق خطوات الوفاء يمشي الكربلاء خطوات خذوا روحكم يمشي الكربلاء عين الله حارسته عين الله مشاي طالع الحسين ياخذ بيده مشاي يسوى تعب يسوى بالاخير شوف بالاخير ورافع ايده فدوه قبلها هاي ايدي والله
حسين وقلبي الشاعر الرحيم طيب دلل منكم واليكم شاعرا ابن الفوت البار الحبيب ابو مريم عمار هليل الغاصبي فيها شيك حالي واواصل من نشيل الرايه فيها شيك حالي واواصل من نشيل الرايه اشعر بقيمه وجودي يلي حبك غايه انا شايف باربعينك عرسه وآية حلم يكون المهدي يمشي بالزياره ويايا الله الله يا فيها شيل حيلي واواصل بالنشيل الرايه اشعر بقيمه وجودي يلي حبك غايه انا شايف باربعينك كم كرامه وايه حلم يكون مهدي يمشي بالزياره ويايا بالزياره والسلام على الامام والكلام شنو يا حسين اريد يا حسين هاي من عندك مو من عندي خذ وروحك والسلام على الامام والكلام بس الله يدرب يا صبر عايش هنا نامك وبأربعينك يعتني يمشي ويا خدامك بس الله يدرب يا صبر عايش هنا نامك وبأربعينك يعتني يمشي ويا خدامك وبقلبه الحزين كل هاي السنين عين الله حارس عين بس انت شايف والسؤال التالي شقد تحب حسين قلت له وقل لي هذا الغالي بالدروم شفت المواقف ما السؤال التالي كل عنين شايف سهل الترحالي من الزهور للكبور العمر يا حسين من الزهور للكبور العمر يا حسين حيني على الوقت خادم الزوارك من خيرك يمد سخرته وخطاره خطاره الله يا حسين على الوقت خادم الزوارك من خيرك يمد سخرته خطاره خطاره حبك
ما يحير هو من الاخير. عين الله حارس عين الله الشاي طالع والقلب قلت تعال تاخذ عندك بعد جوال بس والله العظيم ما هو خذ وروح على الساعه وقلب يطير. شرط القدام يسكتون سمعني في الاخير مشاوي. هسه الاخير جاوبوني من القدام بدون مشاوي. قلبه يطير على راسه عمله بلا يضيق على الجواب هذا وقلبه يطير. عيوني لي دموعك عفيت إن كنت أشوف القلب. ما أريد الدرب عيوني لي دموعك عفيت إن كنت أشوف القلب. خدمتك حب الحقيقي ما أعرف الحب. خدمتك حب الحقيقي ما أعرف الحب. نعمة من الله وجود لازم نشكر ربي. لازم نشكر ربي. شكرا على الحسين شكرا على عيوني لي دموعك عفيت كنت اشوف بقلبي. خدمتك حب الحقيقي وما اعوف عن حبي. نعمة من الله وجوبا لازم اشكر ربي.